بليس واحد الالفا بريم ياك سور ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي. شوف زين غنفصل دو ا اكس بليس بي سور ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي بليس الفا بريم سور بي اكس بليس سي. نو كامل ax au carré plus bx plus c. Primitive ديالي très facile. علاش هي ln هي prime sur u. دونك هادي البريميتيف ديالها بريميتيف هي ln ولكن لو فالو غابسولي ديال ax au carré plus bx plus c. شنو غيبقى لي المشكل في هذا؟ دونك هذا خصنا نحولوه على شكل لارك طونجونت، يعني خصنا نحولو على شكل ا سور هذا خصو يتحول على شكل ليس لارك طونجونت، يعني هذا خصنا نحولو على الفا بريم سور ا اكس او كاري ليس بي اكس ليس سي. خصو يتحول على شكل واحد العدد مثلا ك هو 1 sur u au carré plus 1. البريميتيف ديال هذا ساهل، هي الار طونجون ديال بي مثلا متفقين. دونك خصنا نحول فوا ك دونك خصنا نحولو على هاد الشكل. دونك هذا فاسيل ساهل. إلا كان هنا كان بويسونس ك في هاد الحالة بحال هاد الشكل بويسونس ك. دونك نقلو هذا باش نمسح نكمل puissance. Donc puissance K. Donc في هاد الحالة اللي كانت عندنا دو ا اكس بليس بي اكس بي بليس بي يعني البريم ديال sur ax au carré plus bx plus c puissance k. بريميتيف ديالها نفس القضيه مع كيفاش درنا مع هذه اللي هي دو ax plus b fois ax au carré plus bx plus c لي تو بويسونس مالا موان ك. دونك بويسونس موان ك هذه البريميتيف ديالها، يعني هذه هي مثلا هذه هي اف بريم هذه هي اف. دونك شنو بقات لينا هي هذيك الان اللي كتكون هنا. دونك هي ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي بويسونس موان كا بليس 1 سور موان كا بليس 1 égal 1 sur 1 moins k fois 1 sur ax au carré plus bx plus c puissance k moins 1. صافي هنا كنتما دونك خصها تكون كيس. دونك البريميتيف ديال هادي ساهله. بقات لينا البريميتيف اللي كتكون على هاد الشكل. دونك نمسح هنا بريميتيف اللي كتكون على هذا الشكل ا اكس كاري بليس بي اكس بليس سي لي تو بويسونس كا. مي هنا كتكون غير مثلا الف مثلا. في هذه الحاله كيفاش غنديرها؟ غنحاولو على هذا الشكل الفا سيور يو كاري بليس 1 لي تو بويسونس كا. البريميتيف ديال هذه كيفاش كتحسب بلانتيغراسيون باغ بارتي، ولكن ديال هادي كموان صفر. دونك مثلا هادي غنسميها مثلا ايكا. دونك غندير اون يوتيليز
multiplication par partie de إيكا موان زيرو. وهاد إيكا موان زيرو خصها تكون عندنا شحال كيتساوي. غنعطيو إكزامبل دابا باش نفهمو مزيان. دونك إيكا موان زيرو خصها تكون عندنا بشحال كيتساوي. يعني فاش غندير لانتيغاسيون بار بارتي إيكا موان زيرو غادي تخرج ليا إيكا فيها. دونك فاش تخرج ليا إيكا فيها غادي نعرف شحال كيتساوي. دونك غنعطيو إكزامبل. يعني هذا ما غاديش نديرو، علاش غنخلي حتى ليكزيرسيس وغندير واحد بحال هذا. دونك خصني ندير هذا اللي غيكون سهل باش تفهمو اكثر، وغندير واحد اللي سهل. نعطي اكزامبل. هو الكالكيل primitif ديال اس 1 sur x au carré plus 1 d2 au carré. نسميها إيتا. شنو غنكالكيو بريميتيف ماشي لانتيغرال، غنكالكيو ماذا بريميتيف. دونك شنو غنديرو لانتيغراسيون بار بارتي ديال اي 1. لانتيغراسيون اي 1 دونك اي 1 ايكال لانتيغرال 1 sur x au carré plus 1. يعني هنا بويسونس 2 هنا بويسونس 1 ديال اكس اللي كتساوي شحال؟ اللي كتساوي لارك طونجونت تو اكس بليس واحد الكونستونت ديال اس ديال بريميتيف. دونك في هاد الحالة ساهل. دونك غنديرو لانتيغراسيون بار بارتي. دابا هادا عارفين واش غيساوي، فهمتو كيفاش؟ دونك هادا عارفين واش غيساوي. غنبداو غنطلقو من هذا باش نوصلو لإيه. دونك غنديرو لانتيغرال ديال 1 sur x au carré plus 1 de x égale donc on va dire position donc on va dire l'intégrale posant ديما فاش تخافدو ديرها له باش تعرف اش كدير. اي عندنا هي غنفترض بانها هي 1 sur x au carré plus 1. اي بريم غنحسبو ليها في بريم ايكال 1. دونك في بريميتيف ايكال x. صافي. دونك البريمي ديال هادي ايكال 2x. دونك هي x au carré plus 1 au carré 2x moins 2x. Très bien. Donc هادي هي البريم. دونك هي moins 2x sur x au carré plus 1 d2 au carré. أمور كتبان لي لحد الآن واضحة. بالنسبة لي دونك كنديرو لانتيغراسيون بار بارتي. دونك اي 1 ايكال سا بريميتيف على بريميتيف يعني اكس سور اكس او كاري بليس 1 موان هادي مع هادي. دونك هنا غتولي عندنا موان 2 اكس او كاري ياك سور اكس او كاري بليس 1 شوف. دونك موان مع الموان تولي بليس اكس. بقى لينا المشكل في هذا. دونك هنا كي غادي يوصل هنا وغادي يقول اشنو غادي ندير. دونك غادي تخرج واحد د هي بيان. دونك بقات لينا اكس او كاري اكس او كاري بليس 1. دونك هنا كي غادي يوصل هنا وغيقول لك ماشي بحال هادي. دونك هنا في هاد الحاله غدير غتكمل. اشنو غتكمل؟ غادي تكمل هنا اكس او كاري بليس 1 موان زيرو. ما درت والو، زدت واحد نقصت واحد ما درت والو. دونك x au carré plus 1 moins 1. متفقين؟ دونك هنا x sur x au carré plus 1 plus 2 moins 2. حيت عندك مساعد فاش غتوصل هنا لداخل غتجي معاه حتى 2 مزيان باش تنشر حتى 2 تنشر في دقة.
شناهي هادي هي إجابة. شناهي هادي؟ دونك هنا فاش غنزيدو نبسط المعزال هنا إكس سيغ إكس أو كاري بليس أن بليس دو انتيغرال غنختزم وحدة مع وحدة تبقى هي أن سيغ إكس أو كاري بليس أن دي دو إكس. وهادي شناهي؟ هي شناهي؟ هي إي أن. دونك نقدر نكتبها نيشان بليس دونك بانت ليكم موان دو إي دو. دابا شنو بقى لينا؟ نستعملو داكشي ديال الكاتريام يعني داكشي الساهل. دونك هنا هادي إي أن إي دو غادي تجي هنا. دونك عندنا أن دومي يعني إي دو إيكال أن دومي فوا دونك إكس سيغ إكس أو كاري بليس أن. دونك صافي نحيدو هذا. هنا نديرو إي أن موان إي أن. دونك كتبقى بحال تبقى بليس إي أن وحدة. و إي أن شحال كتساوي؟ لا طونجونت ديال ديال إكس. مننساش أن دومي بليس كونستون ديال بريميتيف. حنا خرجنا بكل بساطة. دونك كنتمنى تكونوا يعني استفدتوا في هاد الفراكسيوناسيونيل. يعني هادو هما لي ميثود اللي كدير يكون عندك فراكسيوناسيونيل شنو كتحولها ليليمون سامبل. ليليمون سامبل حيت فاسيل تحسب بريميتيف يعني غتحسب بريميتيف بهاد لي ميثود. دونك يعني هي غيبقى لك هاداك الشيء غير الحساب وصافي. دونك الحساب ما غاديش نخاف عليكم في الحساب. دونك كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا. دونك باقا لينا واحد الفقره اخيره ان شاء الله غنديرها في الفيديو القادم. دونك ونكملوا لو ريزيم.